75. 75؟ انتوا ايش فرقتكم؟ قوات خاصة. كلكم قوات خاصة؟ كل المجموعة قوات؟ ايه. لا، من كل القاعات. شلون يعني انتوا؟ فرقة خامسة، سادسة، سابعة، ثامنة. تمام. نعم. انتوا ايش كانت مهمتكم قوات؟ دخول على ساتكو. دخول لساتكو. نعم. طيب الإيرانيين موجودين معكم أو الحزب الله؟ لا. أي لا. وين موجودين؟ ما بعرف، كنا بالغاز ولا مهمات. طيب انتوا كم نصراني أو كم مسيحي بال اسمه؟ المجموعة؟ المجموعة اللي دخلتوا فيها؟ 23 واحد. 23 مسيحي؟ 23 واحد جايين من حمص لهون تقاتلوا المسلمين مع الطيران الروسي صاحبكم؟ مو بس 23 واحد. انتوا على اساس الاقليات وانتوا عم تناشدوا الوطن اللي اسمه الدول العربية والدول الأوروبية لازم تناشدكم وتطلع عليكم وتدير بالها عليكم، جاي لهون بدكم تقاتلوا أهل السنة؟ من كم يوم ضربكم بشار بالعزيزية صاروخ مشان يوهمكم انه نحن ضربناكم اياه، وانتم صرتوا تشدوا على ايده كمان؟ والله شو بدك تعمل؟ هذا والله. طيب انت بتعرف انه ما راح يسألوا عليك الله؟ لا بيسألوا عندي، لازم يسألوا عندي. هذا الشيء انت متخيله. بس في قبلك كثير، في قبلك كثير عناصر وضباط انقتلوا، شفتهم شيء تبدلوا؟ لا. لانه ما بيسألوا عليكم. والله ما بيسألوا عليكم. من سنة ونص كمان أسرنا عسكري كمان مسيحي. والله ما سألوا عليه ولا طلبوه. أنا بناشد الكنائس وباب الفاتيكان وكل روسيا تبدن بأسرى الجيش. كيف الجيش؟ الجيش السوري، جيش النظام. انت عند بتعرف انت عند مين هلا؟ ما بعرف. تسمع بالكتائب ابو عمارة؟ كتائب ابو عمارة؟ نعم. موجودين بالبلد عندكم، في لهم مجموعة أمنية. نعم. انت هلا عند ابو عمارة. بناشد روسيا، روسيا صديقة، انه بدلني بأسرى النظام. إذا المسيحية طيب عندكم. طيب وإذا ما سألوا عليك؟ يا عيب.